لم يكن الحادث قضاء وقدرا، بل سر ملعون ومؤامرة دمرت فيها عائلة بأكملها. والآن حان وقت القصاص الذي سيزلزل السلطنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. قبل أن نبدأ هذه الملحمة الأسطورية عن الصبر والعدالة، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم تحفيزنا اليومي. والآن لنعد إلى بداية الفاجعة. صرخة واحدة شقت سكون الليل المظلم لتبدأ الحكاية من قمة الفاجعة والنهاية. في لمح البصر خطف الموت الزوجة تورانا والطفلين زاكان وإيلارا في حادث أليم حطم العجلة والحياة معا. دفنت زاريا عائلتها بأكملها في قبر واحد، ووقفت وحيدة تواجه قدر لا يرحم بقلب يعتصره الألم. عادت إلى بيتها الخالي حيث الصمت ينهش الجدران، والأواني الفارغة تذكرها بضحكات لن تعود أبدا. ولم يتركها الجشعون لحزنها، فها هو التاجر نمرود يقتحم بيتها مطالبا بديون زوجها الراحل بلا رحمة. هددها بطردها وبيع البيت في سوق العبيد، لكن زاريا تسلحت بصبر غريب أبهر قسوة قلبه. خرجت الأرملة الصابرة تبحث عن عمل في أطراف سلطنة قديمة لترزق بقوت يومها وتسدد دينها. قادتها الخطى إلى كهف غامض يحرسه رجل ضخم العضلات مهيب المظهر يدعى الحكيم سيرخان. نظر الحكيم سيرخان إلى عينيها الحزينتين وقدم لها مفتاحا حديديا عتيقا يحمل أول خيوط السر المكتوم. دخلت زاريا إلى أعماق المجهول لتكتشف سرا غامضا سيزلزل أركان السلطنة بأكملها. وفي نهاية الممر المظلم وجدت زاريا صندوقا حديديا ضخما مغطى بغبار السنين ينبض بأسرار الماضي. وضعت الأرملة الصابرة المفتاح في القفل الصدئ ليدور، ومعه تفتح أبواب مصير جديد تماما. انفتح الصندوق لينبعث منه بريق الذهب العتيق، ومعه وثيقة ملكية تحمل ختما سلطانيا مفقود منذ عقود. وقعت عيناها على السطور لتكتشف أن زوجها الراحل توران لم يكن فقيرا، بل كان سليل عائلة سلطانية مخفية. خرجت زاريا من الكهف تحمل السر العظيم دون أن تعلم أن الخادم الغامض بارقة كان يراقبها في الخفاء. ركض الخادم بارق بالسر إلى التاجر الجشع نمرود لتبدأ مؤامرة جديدة في الظلام ضد الأرملة المسكينة. اقتحم قائد الحرس أكسيل بيت زاريا برفقة جنوده بأمر مباشر لمصادرة كل ما تملك بحجة الديون. امتدت يد القائد أكسيلا لتصادر الوثيقة الملكية، لكن ثبات زاريا وعزة نفسها جعلته يتردد للحظة. توجه قائد الحرس والتاجر نمرود إلى قصر السلطنة حاملين الوثيقة التي قد تغير حكم المدينة بأكملها. وصلت الوثيقة إلى يد السلطان الملك كافور لتتغير ملامح وجهه الصارم
وتنكشف أولى خبايا المؤامرة الكبرى. اشتعل الغضب في عيني الملك كافورة، وأمر قائد حراسه إكسل بجلب صاحب الوثيقة الأصلي إلى القصر فوراً. وفي زوايا القصر المظلمة كان التاجر نمرود يدفع ثمن الخيانة للخادم بارق لطمس معالم الحقيقة. تحرك القائد إكسل بجنوده في أزقة المدينة حاملين السلاسل لتنفيذ أمر السلطان الصارم. قيدت يدا الأرملة الصابرة زاريا بالسلاسل واقتيدت كالمجرمين وهي لا تدري ما يخبئه لها القدر. دخلت زاريا قاعة العرش مكبلة، لكن كبرياءها وصبرها العجيب أبهر كل من في البلاط السلطاني. نظر الملك كافور بغضب وسأل عن سر الوثيقة السلطانية التي عثر عليها في حوزة امرأة بسيطة. نطقت زاريا بالحق دون خوف، وأشارت بإصبع الاتهام إلى التاجر نمرود الذي تآمر لسلب حق عائلتها. وفي تلك اللحظة الحاسمة اقتحم الحكيم سيرخان القاعة ليفجر مفاجأة تقلب موازين المحاكمة بالكامل. تفحص السلطان الأدلة الجديدة لتظهر أمامه حقيقة قديمة دفنت في غياهب النسيان منذ سنوات طويلة. أصدر الملك كافور حكماً فوراً بالقبض على نمرود لتبدأ خيوط السر الغامض في التكشف أمام الجميع. أمر الملك بفك أغلال الأرملة الصابرة زاريا فوراً اعتذاراً لها أمام الملأ وبداية لإنصافها. سلمها السلطان الملك كافور مفتاحاً فضياً عتيقاً آخر كاشفاً عن وجود ممر سري تحت القصر يخص عائلتها الراحلة. نزلت زاريا شجاعة إلى سراديب القصر المظلمة تتتبع خيوط لغز حرمت منه لسنوات طوال. وفي غياهب السجون ذاتها كان الخادم الخائن بارق يواجه مصيره المظلم بعد أن كشفت لعبته القذرة. وبمساعدة الحكيم الضخم سيرخان فتحت زاريا الباب الحديدي السري لتلج إلى غرفة الأسرار الكبرى. وجدت زاريا دروع عائلتها المفقودة وخرائط قديمة تؤكد أن زوجها الراحل تورانا كان الأمير الشرعي المغدور به. وفي تلك الأثناء كان قائد الحرس أكسل يقود التاجر نمرود مطرودا إلى المنفى عقابا على جريمته النكراء. لكن المؤامرة كانت أعمق، حيث كانت العجوز الساحرة إلجا تقبع في كهفها الجبلي تحرك خيوط سحر قديم. قررت زاريا مواجهة الشر من منبعه وتوجهت برفقة الحكيم سيرخان إلى كهف العرافة إلجا لإنهاء اللعنة. واجهت الساحرة إلجا الأرملة الصابرة ملوحة بقلادة أثرية تخفي السر الأخير وراء الحادث الأليم الذي دمر عائلتها. تقدمت زاريا شجاعة نحو العرافة إلجا وطالبتها بإنهاء الصمت وكشف الحقيقة الملعونة وراء فاجعة عائلتها. ضحكت العرافة العجوز ضحكة هزت أرجاء الكهف ملوحة بأسرار قديمة لا يقوى على سماعها البشر. تدخل الحكيم الضخم سيرخان بقوة ضاربا بعصاه الحجرية الأرض ليرغم الساحرة على الاعتراف والخضوع. أمام قوة الحكيم تراجعت العرافة إلجا وقدمت مخطوطة قديمة مكتوبة بدم قديم تفضح لغز الحادث المشؤوم. قرأت زاريا السطور بذهول لتكتشف أن فاجعة عجلتها المحطمة لم تكن قضاء وقدرا، بل مكيدة مدبرة من داخل القصر. نزلت الأرملة الصابرة من الجبل كالإعصار عازمة على العودة إلى القصر لإنهاء هذه المأساة وإظهار الحق. وعند أبواب القصر وقف قائد الحرس أكسيل متأهبا ليفاجأ بعودة زاريا وهي تحمل دليل الإدانة الحاسم. دخلت زاريا على السلطان الملك كافور مجددا ووضعت المخطوطة الملعونة أمامه لتكشف المؤامرة بالأسماء والخطط. ارتعدت فرائص السلطان وهو يقرأ الأسماء، واكتشف أن الخيانة نبتت في بطانته المقربة ومن أقرب الناس إليه. وقف السلطان معلنا حالة النفير وأصدر أمره الصارم لقائد الحرس أكسينا بتطهير السلطنة ومحاسبة كل خائن. انطلق القائد أكسل بجنوده كالسهم في ممرات القصر السرية ليعتقل رؤوس الفتنة وبطانة السوء واحدا تلو آخر. أخرج التاجر نمرود إلى الساحة العامة مكبلا بالخزي ليرى الجميع نهاية الجشع والظلم الذي مارسه على الضعفاء.
وأمام البلاط بأكمله خط السلطان الملك كافور مرسوما يعيد للأرملة زاريا كل الأراضي والحقوق التي سلبت من عائلتها. أمسكت زاريا بالمرسوم السلطاني بيديها المرتجفتين، وشعرت لأول مرة بنسيم العدالة يداوي جراح قلبها المكلوم. غادرت زاريا أسوار القصر، وكان الحكيم سيرخان في استقبالها بنظرة فخر تؤكد أن الصبر دائما ما يثمر انتصارا. عادت الأرملة إلى قبور أحبتها مع غروب الشمس لتهمس لهم في مرقدهم بكلمات الحق والقصاص الذي تحقق. فتحت زاريا صفحة جديدة في بيتها القديم، وبدأت تتصفح إرث زوجها الراحل تورانا لتفهم الرسالة التي تركها لها. وعلى قمم الجبال المحيطة وقف قائد الحرس أكسل والحكيم سيرخان حراسا على أمن مدينة تطهرت من فسادها. أما الخادم الخائن بارق فقد أغلق عليه باب السجن الأبدي ليعيش ما تبقى من عمره نادما في ظلمات الندم. عادت الحياة إلى طبيعتها، وأصبحت الأرملة زاريا قصة تروى في أزقة السلطنة عن الصبر العجيب والعدالة المنتصرة. وبينما كانت زاريا تتسطح إرث زوجها توران، عثرت على خريطة سرية تكشف عن واحة ملكية منسية خارج أسوار المدينة. انطلقت الأرملة الصابرة مع تباشير الصباح نحو الصحراء الواسعة، تتبع الخريطة لتكتشف السر الأخير المتبقية. وصلت زاريا إلى الواحة المخفية لتجد أسوارا حجرية عتيقة تحرس مكانا لم تطأه قدم إنسان منذ عقود. ولم تكن وحدها هناك، فالحكيم سيرخان كان بانتظارها عند باب المعبد العتيق ليوجهها إلى نهاية الرحلة. أشار الحكيم سيرخان إلى جدار رخامي أبيض نقشت عليه أسماء السلالة الحاكمة ليظهر اسم زوجها توران بوضوح كوارث شرعي. لمست زاريا الاسم المنقوش برفق، وشعرت بأن روح زوجها الراحل قد أنصفت أخيرا أمام التاريخ والناس. عادت زاريا إلى العاصمة برفقة القائد أكسل وحراسه، حاملة الحقيقة الكاملة المؤيدة بالأدلة القاطعة من الواحة. استقبلها السلطان الملك كافور في قاعة العرش بكل إجلال، معلنا أمام الجميع براءة ونبل عائلتها المغدورة. رفعت راية الشرف والعدالة عاليا في سماء القصر ليطوى زمن الظلم والاضطهاد الذي عاشته الأرملة طويلا. وقفت زاريا فوق شرفة القصر تنظر إلى شعب المدينة الذي هتف لعدالتها، مدركة أن نهاية المعاناة قد بدأت أخيرا. وفي سكون الليل داخل المكتبة السلطانية عثرت زاريا على ملحق سري في الوثائق يفجر سرا غامضا لم يكن في الحسبان. ارتجفت يدا زاريا وهي تقرأ دفاتر الطبيب الملكي القديم، وتكتشف حقيقة زلزلت كيانها بالكامل وتتعلق بطفليها الراحلين. ركضت زاريا كالمجنونة برفقة القائد أكسل نحو قبو سري مخفي وراء مذبح القصر القديم، مدفوعة ببريق أمل معجز. دفع القائد أكسل الباب الحجري الضخم بكل قوته لينفتح الممر وينبثق منه نور كشف عن نهاية لم يتوقعها أحد. لم يكن الحادث قد قضى عليهما، بل قام الحكيم سيرخان بتهريبهما وإخفائهما لحمايتهما من بطش الخونة الجشعين. سقطت الأرملة الصابرة على ركبتيها باكية، ودموع الحزن تحولت إلى دموع فرح إعجازي وهي تضمهما إلى صدرها بعد طول عذاب. وقف الحكيم سيرخان والقائد أكسل يرقبان المشهد، معلنين نجاح خطة الحماية التي حفظت دماء السلالة الملكية. أمام الشعب والنبلاء توج السلطان الملك كافور طفلي زاريا بأكاليل الشرف الملكية، معيدا لهما اعتبارهما وإرث أبيهما المغدور توران. أشرقت شمس يوم جديد يحمل معه فجر الأمل لتنتهي رحلة العذاب وتبدأ حياة العزة والكرامة لزاريا وطفليها. لقد بكت الملايين لصبرها، وانحنت الأقدار لعزيمتها، لتظل قصة الأرملة زاريا شاهدا أبديا على أن بعد الصبر المر نهاية تعجز العقول عن تصديقها. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على حسن المتابعة للنهاية. ويا ريت تكتبوا لي تعليق وتعملوا شير للفيديو ده، ويا ريت تعملوا لايك، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.